تفاهم. الله يجعل الخير، الله يجعل الخير. حادث مرور خطير خطير خطير. لا غير شفتها، غير شفتها، غير شفتها. هذا مع الدخان، مع الدخان، حساس على الدخان، كيف حساس على الدخان؟ الدخان الطفي. يراو يتكيف يطفي الدخان، طفي الدخان، يراو يتكيف يطفي الدخان، طفي الدخان. اسمع هذا الرجيم. شاشة وخروا على كابلية. جميعا الله يليهم بالرحمة، الله يرحمهم، الله يرحمهم. عليك. كاين جوج سيميات وخمس مركبات، ست سيارات وسيمي، جوج سيميات، وهذا معارك زوج، ست سيارات، ستة سيارات، ست سيارات سياحية، ستة واحد، ستة اخويا. يا جماعة بعدوا بعدوا خليوه. شوف كارثة اقسم بالله غير كارثة. هذه في الهبطة تاع شمس مليانة. Bon كاين semi كان مشارجي بالماء، وكاين semi تاع الحديد، هذوك اللي يبيعوا الخردة. Sûr كانوا متشاحنين ولا واحد فيهم راحت له فرانات. المهم تسحب معاها 4 كرارس، 4 كرارس، كاين 4 موتى في عين المكان، وكاين فيها المهم خاوتنا اللي يقدر شغل يافيتي هذه الطريق تاع خميس مليانة، يدخل على طريق قديمة خاطر راهي مغلوقه، ما كان لا تجيو على طريق جديدة، تدخلوا على بومدفع طريق قديمة افيتيو خاطر راهي مغلوقه. جاب لي ربي نشوف فيها على حسب الاوضاع، بالك 2 سوايع، 3 سوايع، 4 سوايع، 5 سوايع باش تنحل. اللي يقدر يدخل على بومدفع غير يدخل هكا خاوتنا. المهم بارطاجيو ال live، واللي ماتوا دعيو لهم بالرحمة. انسان الله غير الهضرة تتلف لك، اقسم بالله غير الهضرة تتلف لك. الحديد واعر يا خاوتي، الحديد واعر واعر. هذه في خميس مليانة، في الهبطه تاع خميس مليانة، قريب les déviations تاع وين الدخلة تاع جندل هكا normalement بلاكا، هبطه تاع خميس مليانة exact في جندل. والله غير كارثة كارثة كارثة. اسمح لي. لا ماني على الجماعة اللي على الطريق باش ما يجوش منا برك، parce que على بالك دوك يجي منا شحال يضرب، يدخلوا على بومدفع وخلاص. ايه لا قلت لك هذا ما كان. لا مانيش نصور. لا لا ماشي. قلت كي من هادو ندعو لهم احنا بالرحمة. الله يرحمهم الله يرحمهم. هادو ندعو لهم بالرحمة. ها؟ وهادو ندعو لهم بالرحمة. الله يرحمهم. انا هذه صاحبي امام قالها، سمعتها في خطبه على قلت خويا. بارك الله. قال لك حرام. لا ما صورتش. راني نفهم فيك، راني نقول لك انا غير راني نفهم فيك. حرام. انا كي من هكا صاحبي هادو راهم ندعو لهم بالرحمة، ربي ان شاء الله يرحمهم. هذا ما كان. المهم احنا ماناش نصوروا في الموتى. خاوتنا اللي راهم طالعين من طريق الجزائر اتجاه خميس مليانة عين الدفله، كان لا يطلعوا على l'autoroute جديدة، ما كان لا يدخلوا على بومدفع. خاوتنا اللي راهو يشوف ال live هذايا، الناس اللي عنده صاحبه حبيبه طالع على خميس مليانة، طالع للغرب الوهران غليزان مستغانم، ما كان لا يجي على خميس مليانة يدخل بومدفع. خاوتنا اللي عنده صاحبه حبيبه جارو فاميلتو طالع لخميس مليانة، قول له يدخل على بومدفع على الطريق القديمة هكا بومدفع، parce que راهي مغلوقه طريق الخميس l'autoroute جديدة، الهبطه تاع جندل مغلوقه 2 سوايع 3 سوايع 4 سوايع، غير اجتنبوها الطريق هذه. هم رجال الحماية المدنية وصلوا في الوقت، هم يفرغوا في الطريق مساكن. الله يعاون. ارواح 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 ارواح، روح قباله روح. مليحة مليحة. ايوا الكابلو سحبها طلعها. الله المستعان. خاوتنا اللي راهو طالع طريق وهران على خميس مليانة غير يدخل بومدفع، ادخلوا على بومدفع وطلعوا. هاد parce que راهي مغلوقه مغلوقه مغلوقه، حادث مرور خطير راك تشوف.